صباح الخير، شلونكم؟ يوم جديد باسطنبول، راح نبلش هسه. تريقنا وخلصنا كل شيء ونازلين اللوبي. هسه وصلنا مضيق البسفور، راح نركب عبارات او اليخوت او السفن، whatever. هاي هسه دخلنا، يسموه سوق المصري، ما اعرف، المهم يعني سوق شعبي كله تراث وتحفيات وعطريات هالامور هاي، مطاعم، بس المهم كله شعبي، يعني بين قوسين قالوا لنا مثل باب الشرجي يعني. 5 كيلو، كيلو 5. حبة ب10 ليرات، حبة ب10 ليرات. خلينا نذوق طعمها. Bir tane de masa 3 istiyor. هاي بكم؟ 3. ها؟ 3. هاي بداية السوق المصري اللي دخلنا له. مساء الخير يا هلا. زعفران؟ هذا حلوم بالعسل. عسل؟ ايه، حلوم بالعسل، في عندي طرق بالزعفران ولا؟ هاي اشترينا من هنا احسن كازات. Thank you. This only this one. نتغدى ونشوف شنو شبيه ما بيه المول، فخلينا ندخل. راح نتغدى احنا هسه بماكدونالدز، حجربه بالعراق ما موجود. ما ادري، بس تاخذ انت من غير ما كان، يعني هذا شكل مثل دني تشيز قدامك. هذا لو هذا الماك رويال؟ اي. اي. هذا 17. اي. هذا دمعي وهمي الساكن فيه ما خليك تحس علي، داويك وقلبي موجوع، ما خليك تحس علي، داويك وقلبي موجوع. إذا كنت بعذابي راضي وجاي تترجعني، أنا يا حبيبي جرح الماضي بعد عم يوجعني، أنا يا حبيبي جرح الماضي بعد عم يوجعني. إذا شايفني مش عم ببكي ليش أنت خليت دموع؟ إذا شايفني مش عم بشكي فكرك يعني مش موجوع، إذا شايفني مش عم ببكي فكرك يعني مش موجوع. وصلنا الفندق، وصلنا الفندق، وصلنا الفندق، وطلعنا رحنا لعمو. هالعمو يوميا راح يشوفنا. هلولو. محور الحلقة. محور الحلقة مالتنا اليوم عمو، يوميا رايحين له، نشتري منه ماي، نشتري منه عصير، أزز. سريع سريع بدلنا خلصنا وجينا ستوريا مول. هلو، هسه جينا على سوكيكي، اشتريت هالغراض حجربهن ونشوف. يلا اول رقم 1. اوكي. هالقد ما اكو كرش يفوق غلسوا عليه. الثاني، هاي الثانية شوية واسعة كبيرة، فاروح ابدلها باقل، وهاي okay. هذا ما اخذته، هذا حلو مو؟ هذا حلو، انا هذا حبيت، احلى شيء يمكن اخذته لحديت هسه هو هذا. Okay، هسه جينا على ستاربكس. Ice juice؟ No. Ahmet. Yes. ديكو مو حلوة، مولات اسطنبول كلها او اسطنبول كلها عامة انه الساعة 10 كلها تقفل، ماكو حياة بعد، فصارت بال10 وطردونا. وصلنا الفندق هسه وخلص اليوم ويانا، ونشوفكم باكر، يلا مع السلامة. Feel.